ناصر خلاص تعبت، ما أقدر أتحمل أكثر من كذي. الفلوس اللي عندك تكفين نعيش وإحنا مرتاحين. الحين إيش فيك؟ ليش تحطمين؟ مو كل اللي قاعد أسويه عشان ترتاحين؟ أرتاح؟ وين الراحة اللي تتكلم عنها؟ يجيب لي واحدة بس تقدر تتحمل وتصبر على اللي أنا صبرت عليه. يلا طلق زوجتك واعلن زواجنا. يا حبيبتي انت اعطيني بس شوي وقت وراح اسوي اللي تبينه. شوفي انا بقعد شوي عندك، بعدين راح ارجع الديره اقعد لي كم شهر اضبط اموري الماليه واطلق سميره وي ونهاجر. بعد كم شهر؟ انت يمنيت كل مره اصبر شهور وشهور لمتى؟ ناصر انا اعرفك زين، انت وسخ وانسان اناني. هاي شلون تكلميني كذي؟ قاعد تهدديني؟ شيل ايدك وكسر بيدك، وقفت معك وايد، تحملتك وايد، صبرت عليك، خلاص وانا كاني زوجتك. انت شكلك ناوية على شر كنا. هي ناوية على شر. اطلع برا، اطلع برا من بيتي، ولا تدري؟ خلاص ما ابيك، عفتك، عفتك، ارجع حق زوجتك، ولا ارجع حق الوسخة الحقيرة اللي نومتها بفراشي. اطلع. انا بطلع من البيت اللي هو بيتي، ولا نسيت اني سجلت البيت باسمي. انا بخلي القانون ياخذ مجراه.